كبرت وجاءت للكفيل محجبة، هي هذه أنت كبرت وجاءت للكفيل محجبة كرقية بنت الحسين مهذبة. قالت له عماه كيف رأيتني، وأجابها كوثيقة في المكتبة. ختم الحسين على مفاصل خدرها وتغلفت كي لا تلامس أتربة، براقة والستر سر جمالها ببراءة لا بالقماش منقبة. هي خطوة نحو الخضار بزهرة، والعطر فاح بعفة ما أعذب. هي درة النجف الشريف بحسنها من كل سوء عائب متشذبة. هي منجم للعارفين بكنزها، تنقيبها بحث ومذخر أجوبة. قارورة شهد النبي بوصفها، هي للحسين حبيبة ومقربة. محجوبة بحذاقة لكنها لحقوق رب العالمين مبوبة. هي هذه أنت التي قد زينت بالطهر دون شوائب متجلببة. يقول لها العباس: لو أنك بالطف قد كنت معي لرأيتك بعد الحسين معصبة بعصابة الصبر التي من زينب، وكزينب يوم الطفوف محدبة. مكسورة لكنها بخطابها وقفت بحكمة عقلها متصلبة. عماه يهواك الحسين بلهفة، عماه يهواك الحسين بلهفة، ويسره من قال عنك مؤدبة. فلتحفظي عهد الحياء لأجله، صديقة لا بالحياء مكذبة. عماه قد فرح الحسين بحفلك، عماه قد فرح الحسين بحفلك، ويقول بنتي بالعفاف ملقبة. إيه عمي، وبعد عني الحسين إش قال؟ ضوى أثر كلامك يا قمر بي، ومن عندش كثر مستحية يا عباس، لأن طبيت صحنة وبذني تركية. جنت بالمدرسة وجابوا إلك مرسال من جف القمر لجفوف البنية، خدام الصحن قاموا حفل تكليف، وتعاونهم صبح ويا المديرية. شلت إيدي وقلت أنا أشترك، والآن قالوا لا بعد لن عمرك شوية. قلت لهم كبيرة وعمري 9 سنين، قالوا هاي أختك وانت مو هي. بكيت وردت أروح بأي وسيلة تكون، ست أرجوك بدك واخذي بيدي. ما تدري المعلمة بقلبي حسرة تريد توصل يم حضرتك صافية النية. جت تسأل علي شبيك شبيك، بس ضليت ما جاوب ولا قلت لهم شبي. المهم صارت وجيتك على الوعد عباس، لأن تالي انكسر خاطرهم علي. ورددت العهد، رددت العهد، بس الظريف الصار وقفت من الخجل بطراف رجلي، وقلت ما عوفهم ما عوفهم وردة بحضن بستان عن جف اللي يقطع روحي محمية. أما انت بحضرتك من شفت حراس، أما انت بحضرتك من شفت خدام، ومن نطلب أشوف الحاجة مقضية.
ولهذا السبب لا تقلق ومشكور، أبد ما قصرت حققت الأمنية، وسلم لي على أبويا حسين قل له ارتاح بويا ارتاح، بنتك ما ترد للشام مسبية، بويا ارتاح والله ارتاح، أنا وكل خواتي اليوم نوافيك بعبايتنا العراقية. صلوا على محمد وآل محمد.